الفنانة نوال فهمي فنانة باعت شرفها على موائد القمار، وقبضوا على ابنتها النجمة في قضية مخزية. نوال لم تقم بأدوار البطولة، ولكن وشها مألوف لدى المشاهدين زي الكثيرين من الممثلين أو الكومبارس اللي بيتركوا بصمة. مشاهد بيعرف وشهم، يميزهم في أداء الشخصيات، لكن الكثير منا لا يعرف اسم ممثل أو الممثلة، منهم الفنانة نوال فهمي. أهلا بكم في قناتي أخبار النجوم مع إيميل. لسه ما اشتركش يشترك ويحط اللايك والكومنت، أختكم محتاجة دعمكم. حابة أشكركم على دعمكم لقناتي، وربي يديمكم نعمة ورزق في حياتي، وبتمنى منكم مزيد من الدعم، الحضور الراقي المحترم. ألف شكر لكل من بيدعمني، وربنا يكبر بخاطركم جميعا. الفنانة نوال فهمي ولدت لأم فرنسية وأبوها مصري مدرس لغة فرنسية، من أوائل الناس اللي اتخرجوا من كلية الآداب قسم لغة فرنسية. اتعلم اللغة الفرنسية من الجيران، ثم دخل مدارس الفرير الفرنسية، ودخل كلية الآداب قسم لغة فرنسية، وسافر فرنسا مع الجيران. حصل قصة حب بينه وبين بنت الجيران اللي عرض عليها الجواز، ونزلت معاه مصر وأعلنت إسلامها، وده بعد ما قال لها أنا هعيش في مصر. خلفت الزوجة الفرنسية بنت وحيدة اسمها نوال فهمي. حرصت الأم على تربية بنتها على الاتيكيت والذوق الرفيع. من هنا جه إتقان نوال فهمي لأداء أدوار المرأة الأرستقراطية بنت الزواج. وجاءت وفاة الأب، اشتغلت الأم مدرسة للغة الفرنسية. طلعت بنتها من المتفوقات، متفوقة دراسيا. بنتها أيضا درست في كلية الآداب. أم السيدة الفرنسية كانت تتقن الخياطة وفن الحياك من الدرجة الأولى الممتازة. كانت بتخيط وبتعمل لبنتها فساتين مبهرة وجميلة في فترة وجودها في كلية الآداب. درست نوال فهمي الكلية، اشتغلت مدرسة لغة فرنسية. كانت معاها في المدرسة أخت المخرج الكبير حسن الصيفي. حسن الصيفي مخرج ومؤلف، أخرج 139 فيلم. أعجبت أخت حسن الصيفي بأسلوبها في الاتيكيت وشياكتها وجمالها، مما جعلها تعرضها على أخوها المخرج حسن الصيفي. قامتها عندها في البيت وخدتها. شافها المخرج وقال لها احنا بنعمل فيلم من أجل حنفي. بالفعل اداها دور صغير، فيلم من أجل حنفي بطولة نعيمة عاكف وأحمد رمزي وعزيزة حلمي ونجوى فؤاد وزهرة العلا وحسين رياض. قامت نوال فهمي بدور سكرتيرة في الفيلم ده. دور السكرتيرة نجحت فيه. الكلام ده كان سنة 1963. عرفت على المخرجين والمنتجين والفنانين، واشتغلت مع الفنانة السندريلا سعاد حسني في فيلم المراهقان، يحيى شاهين وعماد حمدي، عبد المنعم إبراهيم، وأدت في الفيلم دور موظفة. وبدأت في الانطلاقة في الأفلام وفي السينما. اشتغلت الفنانة نوال فهمي في الغيرة القاتلة والغول ونص أرنب وحارة السقايين ومن أجل عزيزة وشباب مجنون جدا والوديعة والعالمين وشنبه في المصيدة. ودخلت التلفزيون الناس اللي ضربوا عنتر، مسلسل أدرك شهريار الصباح. وعملت حوالي 71 عمل فني، آخرها مسلسل بعد العاصفة سنة 1989. الدور بتاعها في فيلم صعود إلى الهوية اللي ترك بصمة كبيرة، ده لما مثلت دور أم الفنانة مديحة كامل، الجاسوسة المصرية بتعمل لصالح العدو. كانت طالعة بدور الأم اللي بتلعب قمار، وكانت متجوزة عماد حمدي الأب. من أبرز وأشهر أدوارها عملت في فيلم يا عزيزي كلنا لصوص مع الفنان محمود عبد العزيز والفنان سعيد صالح والفنانة ليلى علوي. ده كان آخر فيلم ليها. يقال إن أهانها صلاح قابيل في أثناء تصويرها وتمثيلها في أحد الأفلام، ودعت عليه. تغيب الفنانة نوال فهمي عن عالمنا في 2 فبراير 1990. ربنا يرحمها ويتغمدها بكامل الرحمة والمغفرة.